بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لوضع صورة خلفية بالقناة ببساطة بروح على المواضيع والألوان، بنزل على إظهار الخيارات المتقدمة، وبروح على صورة الخلفية. هون بختار صورة بشرط انها تكون لحد 256 كيلو بايت. من اسهل الطرق للتعرف لحجم الصورة اني بضغط click على الصورة وبفتح خصائصها. زي ما احنا شايفين هون حجم الصورة ما بيتعدى 70 كيلو بايت. بحمل الصورة، هلا اذا بدي اكرر صورة الخلفية، يعني بدي اياها تكون من رأس القناة حتى اسفلها، بضغط على زر تكرار خلفية. اذا بدي اياها في وسط القناة ببساطة بزيل الصح وبضغط حفظ التغييرات. بنوه انه صورة الخلفية للقناة اذا ما كانت موافقة لضوابط واحكام اليوتيوب ممكن تكون سبب رئيسي لاخذ انذار بحق القناة، وثلاث انذارات كفيلة بغلق اي قناة. الضوابط هاي انه ما يكون فيها، ما تكون الصورة فيها اباحية، ما تكون فيها عنف، ما يكون فيها دم، ما يكون فيها شيء يعني مسيء للنظر. في حال كان اي استفسار او اسئلة برجاء تركها في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.